السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكركم شكرا جزيلا وأرحبكم ترحيبا كثيرا بتشرفكم على قناتنا. كيف تحسن العربية؟ وكيف تتقنها؟ وكيف تطور العربية؟ وكيف تتقدم باللغة العربية؟ وكيف تتكلم باللغة العربية الفصحى؟ هذه الأسئلة تدور في ذهن كل طالب اللغة العربية ومدرسيها، وأظن أنني أمتلك على جوابها. فعليك بشيئين: التعلم والاستخدام. كل لغة تتكون من مفرداتها وألفاظها، فعليك أن تتعلم أولا ألفاظها ومفرداتها ثم تستخدمها. فعليك أولا أن تتعلم المفردات اللغوية والألفاظ المستعملة في اللغة، ثم تعرف مواضع استعمالها وطرق استخدامها. وهذا مجال واسع وطريق شاسع، ودونها عمل وجهد وسعي. تجد جميع الأشياء التي تتعلق باللغة العربية على قناتنا. فإن أردت أن تتضلع باللغة العربية فعليك أن تشاركنا في قناتنا وتستمع إلينا. وعندنا مزيد تتمتع وتستمتع ببدائع العربية وروائعها وكنوز العربية. لا غرو لو قلت إن اللغة العربية أفضل لغات العالم، لأن اللغات الأخرى يتعلمها الناس لجمع المال والتكلم مع الناس، ولا غرض لها غيره. وإن اللغة العربية لغة ديننا وعقيدتنا، لها شرف وفضل ومجد ليس لغيرها، ومكانة سامية، فهذا يزيدها شرفا وفضلا ويوجب علينا أن نتعلم اللغة العربية. فتعالوا معي يا إخواننا. أولا نبدأ بالمفردات اللغوية، فأقدم إليكم مادة بضع اليوم. نتكلم عن هذه المادة بضع. فهذه المادة تستعمل في اللغة العربية وتدل على معنى القطع في جميع مشتقاتها وألفاظها. مثلا تستعمل ثلاثة ألفاظ: البضع والبضع والبضع. البضع بفتح الباء معناه تقطيع اللحم، والبضع بكسر الباء معناه ما بين 3 إلى 9 من العدد. وفي الأعداد أيضا تقطيع. والبضع معناه النكاح وموضع الوطي، وهو أيضا مقطوع